السلام عليكم ورحمة الله. اليوم طبعا حبيت أنزل فيديو عن الأورج جديد وصلني قبل أسبوع تقريبا. هذا اسمه LP6110E. طبعا بعت الياماها اللي هو E353 الأجنبي أو الغربي، وجبت هذا الأورج اللي هو شرقي في تشريق. طبعا هذا الأورج إذا تسأل على سعره تقريبا $170 أمريكي. الخصائص نفس الخصائص اللي كانت في ياماها، دول مود، مزج صوتين، في تاتش سنسيتيف اللي هو لمس خفيف يطلع صوت خفيف، لمس قوي يطلع صوت قوي. سستين اللي هو بتاع البيانو، فايبريشن هذا جديد، اهتزاز. ايضا فيه بيتش بندر. عدد الاصوات تقريبا 130 صوت، منهم اللي هو العربي اللي هو عبارة عن تقريبا 20 عربي، 20 صوت عربي. ايقاع في تقريبا 137 ايقاع، 38 عربي يمكن، هو اورينتال يشمل العرب وتركي شوية ايراني. طبعا هذا في خصائص التخزين، نفس الخصائص كانت موجودة في ياماها، 4 خانات تخزين. النغمات Arabic scale، خانات تخزين الإيقاعات. كمان عندنا 2 track record، ممكن نعزف ونسجل. أيضا في طبعا ديمو 3 ديموز، سبليت مود، نقسم الأورج إلى قسمين. طبعا هم موجود في الجهاز هذا. السماعات أعلى شوية من ياماها، سماعة كبيرة تحسها. الأصوات الشرقية طبعا ممكن تحصلها، عاطيها سهلة، بدل ما تدور بالأرقام تقدر تختار بس. أيضا هاي الإيقاعات، أسماء الإيقاعات في طبعا أكثر، بس هم حاطين لك الميجر الأهم. هذا هو الأورج اللي هو اسمه الثاني دورامي، مرات يسموه مرات جيم، بس هو الشركة الأصلية اسمه LP، سمته 6110E، صيني لكن يفي بالغلط. نزل فيديو إن شاء الله أعزف بعد شوية. شكرا. تكملة الفيديو الأول. حاليا حاب أسمعكم أصوات الجهاز اللي جت مع الجهاز. طبعا هاي أنا حطيتها بس تغطية لاسم الشركة. الأصوات عبارة عن 130 صوت، في منهم شرقي وغربي. الشرقي عبارة عن 20 تقريبا أو أكثر شوية، والغربي أكثر من 110 تقريبا. نبدأ بالأصوات المألوفة الكبيرة عشان ما ناخذ وقت كبير. الصوت الأول هو البيانو. يعني صراحة الصوت مشبع، أجمل من الياماها اللي كان معي. حسيت إن هذا الصوت أجمل. خلينا نسمعكم. صوت البيانو في الجهاز هذا. طبعا صوت جميل مثل ما لاحظين. في معزوفة ثانية مثلا. طبعا في التاتش سنسيتيف اللي هو عبارة عن اللمس. فيه خاصية اللمس طبعا هذا الجهاز. في طبعا أصوات ثانية للبيانو، هي برايت بيانو.
أصوات كثيرة غربية طبعا تعرفوها. خلينا نبدأ الأصوات الشرقية. الأصوات الشرقية الصوت الأول هو العود. طبعا العود بهالجهاز صوت مميز، خلينا نسمعكم. هذا صوت العود. خلينا نعزف مع إيقاع مثلا، نوريكم أصوات الإيقاعات معها. هذا صوت إيقاع. هذا صوت العود. طبعا ممكن تشرق الصوت طبعا شرقي. حسب المقام اللي بدك ممكن تشرقه ويطلع الصوت طبعا جدا جودة عالية مقارنة بسعر الجهاز. الصوت الثاني اللي نوريكم اياه العقانون. هذا صوت القانون. مثلا خلينا نعزف معزوفة عربية بصوت القانون. خلينا نمزج صوت القانون مع صوت مثلا، نحط معه كمانجة نجرب. ممكن نمزج معه مثلا، ممكن نعزف معزوفة ثانية. هذا صوت القانون. كمان ممكن يتعرب. هذا صوت القانون. ممكن طبعا تمزجه مع الناي مثلا يطلع صوت حلو.
القانون. الأصوات الأخرى الناي مثل ما سمعتكم الناي حاليا. صوت الناي، هذا صوت الناي. هذا الناي. في أصوات أخرى مثلا البوزوك. في واحد ثاني هم بوزوك. في أصوات أخرى أوركيديون. هذا أورك آسف، هذا أوركيديون مصري. في أصوات للدبكات مثلا. خلينا نعزف عراقي شوية. أنا طبعا إيقاع شوبي. خلينا نعزف عراقي. هذا الشوب العراقي. طبعا هاي معي بعض الأصوات. في صوت ماي مثلا، هذا ما أعرف إيش هو الماي هذا. آسف، هذا الماي. بدون بينش بندر، صوت هيك. صوت جميل لكن غريب. هذا شيء اسمه كوال مع المزامير. في ساكسفون عربي. في هذا بتاع هذا اسمه ووتر ريت، يعني برضو شرقي. في أصوات مزمار مثلا. في الفيزر. هذا مع البيش بندر. في الأصوات هاي الدبكات. اسمه زاهر هالصوت هذا. في الدرام كيت.
كثير أصوات درام كيت ممكن. بعض الأصوات الأجنبية أوريكم مثلا الأصوات المهمة مثل الفولين. هذا الفولين وصوت التشيلو. في أصوات الكور مثلا. هذا صوت الترمبت. طبعا الإيقاعات الشرقية، نبدأ بالإيقاعات. الإيقاع الأول اللي هو بلدي، هلاي آسف. هذا بلدي. هذا صعيدي. هذا صعيدي، 3 صعيدي فيه. هذا الأول في فاريشن طبعا 1 و 2. في صعيدي ثاني، في صعيدي ثالث. في مقسوم. في كتكفتي. في خليجي. في تركي. سمعكم الانترو مع تركي حلو. هذا تركي. في كتكفتي ثاني، في 3 4 كتكفتي. لف. شوبي. كراتشي. طبعا هذا الجهاز فيه ميدي ساوند، يعني ممكن تركبه على الكمبيوتر تشتغل ميدي، يعني يرهم معاه. هذا الصوت اسمه عربيان. في نوع ثاني عربيان. هذا أعطيكم أجنبي واحد. في واحد أجنبي، في تقريبا 100 صوت أجنبي، بس يعني حسيت الأجنبي أفضل من الشرقي بهذا الجهاز. خليني أشوفكم. شوف الأجنبي، يعني الأصوات الإيقاعات أفضل. هاي الأصوات الموجودة. طبعا هذا الجهاز مثل ما خبرتكم جهاز رخيص السعر. جودة الصناعة
يعني بلاستيك تحس إن الجودة ضعيفة، تحس نوعا ما الجودة ضعيفة. يعني لا أتوقع إنه الجهاز هذا يعيش ممكن معك سنة سنتين، ما أتوقع. لكن جيد واحد بداية العربي يعني الشرقي يتعود على التشريق. أفضل ما تشتري ياماها عفوا أغلى سعره شوي، هذا أرخص سعر يعني تقريبا نفس الكفاءة، نفس جودة الأصوات. شكرا جزيلا. هذا عرض سريع للجهاز LP6110E. شكرا جزيلا.